السلام عليكم، معكم بروف علاء. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد اللي غادي نشوفوا اليوم لا TVA et son traitement comptable في لا كونتابيليتي جينيرال. دونك شحال من واحد كيكون عنده تساؤل بالنسبه لا TVA كيفاش غادي نسجلوها في الجورنال، يعني في لي زوبيراسيون د لي زاشا و الفونت، وكذلك في لا ديكلاراسيون ديالها. لحقاش حنا كنعرفوا بلي لا TVA يعني كتكون في اللحظه د الفونت ولا الاشا اولا شي بايمون شي شارج اكسيتيرا، وكذلك لي زونتربريز يعني اولا لي كوميرسون كيخلصوا هاد لا TVA هادي في الاخر د الشهر اولا على حسب 3 شهور سولون لا ديكلاراسيون ديالو. اذا شنو هي لا TVA؟ كنسمعوا لا TVA. La TVA est une taxe sur la valeur ajoutée. هي عبارة عن impôt indirect collecté par l'entreprise et payé par le consommateur final. يعني هاد لا TVA هادي شكون اللي كيجمعوها لي زونتربريز للدولة، وشكون اللي كيخلصها لو كونسوماتور فينال اللي هما حنايا. ملي كنشريو واحد البرودوي يعني كنخلصوا الثمن ديالو بلس لا TVA. دونك هاد لا TVA ماشي بزز مني خصني نخلصها، دونك كاين واحد الكونتر بارتي. اذا شريت شي حاجه عاد غادي نخلص هاد لا TVA، واذا ما شريت والو دونك ما غاديش نخلص لا TVA. La base de calcul de la TVA est la valeur des biens ou services hors taxe. يعني لا باز اللي غادي نحسبوا عليها لا TVA هو لو مونطون hors taxe. دونك هنا بعض المرات غادي نجبروا الاثمنه كيعطيوهم لنا TTC، حنا خصنا نرجعوهم للhors taxe. Et après réduction، يعني من بعد ما كنعملوا لي ريدكسيون في لا فاكتور عاد كيجي الدور د TVA باش نزيدوها. بالنسبه لي طو دو TVA اللي غادي نخدموا بهم كاينين جوج الانواع د لي طو. كاين لو طو نورمال وكاين لي طو ريدوي. بالنسبه لو طو نورمال هو اللي كنعرفوا هو 20% اللي كنسمعوا بها بزاف، وهذه كتكون على لا بلوبار دي فونت و اشا. اما بالنسبه لو طو ريدوي ديالنا كاين 14%، هذا كيتخدم على الالكتريسيتي اولا لو ترونسبور على شارج دو كليون اكسيتيرا. كاين عندنا بالنسبه 10% sur les services bancaires et 7% sur la facture d'eau. و bien sûr كاينين des éléments اخرين ولكن اللي كيتستعملوا بزاف في لا كونطابيليتي هما هاد لي زيليمون هادو. بالنسبه لي كالكول دو لا TVA يعني كيفاش غادي نحسبوا هاد لا TVA، حنا كنعرفوا باللي القاعده دو باز دو لا TVA هي المونطون اور تاكس كنضربوها في لو طو دو TVA، وكذلك من هنا كنستنتجوا انه لو مونطون TTC اللي كنخلصوه للفورنيسور ديالنا كيكون هو لو مونطون اور تاكس بلس لا TVA اللي حسبناها. دونك اذا عطاونا هما لو مونطون TTC حنا خصنا نرجعوها اور تاكس. شنو هي القاعده اللي غادي نرجعوا بها هاد TTC الاور تاكس؟ هي هاد القاعده هادي. الاور تاكس هو البري TTC sur 1 plus le taux de TVA. شحال من واحد كيعمل الغلط دائما كيقول غنقسمو على 1.2. لا ماشي دائما 1.2، لحقاش لو طو TVA كيتغير ما كيبقاش دائما 20%. دونك القاعده اللي خصنا نردو فيها البال هو الاور تاكس كيساوي لنا TTC على 1 زائد لو طو دو TVA. بالنسبه لا TVA غادي نجبروا عندها دو ريجيم، يعني لو ريجيم دو TVA. غير هو بالنسبه لو ريجيم دو TVA عنده واحد لامباكت سور لي فونت اونيكمون، يعني هاد الريجيم كيأثر غير على لي فونت. دونك لي زاشا ما كيتغيروش على حساب الريجيم، اللي كيتغير هو الفونت. دونك شنو هما لي ريجيم اللي كاينين؟ كاين عندنا دو ريجيم كونسيرنون لا TVA. الريجيم دونكيسمون اللي هي لا TVA est calculée sur les ventes encaissées dans le mois demandé. يعني TVA كنحسبوها غير على المبيعات اللي تخلصنا فيهم، يعني ماشي على المبيعات اللي بقاو بالكريدي، لا غير على المبيعات اللي استلمتي فيهم الفلوس اللي تخلصتي فيهم. وكاين لو دوزيام ريجيم اللي هو الريجيم دو ديبي. هذه لا TVA est calculée sur le montant de la facture même s'il n'y aurait pas un encaissement prévu dans ce mois. يعني بالنسبه للريجيم الثاني كنحسبوا على لو مونطون دو لا فاكتور، واخا نكونوا باقي ما تخلصناش دونك بمباشره عندي لا فاكتور خصني نحسب لا TVA. دابا غادي نشوفوا لا كونطابيليزاسيون دو لا TVA.
بالنسبة à la comptabilisation de la TVA, lorsque l'entreprise achète des marchandises ou les matières premières, يعني شي opération في الكلاس 6، شنو هي la TVA اللي خصنا نستعملوها ولا شنو هو لو كونت اللي خصنا نسجلوه في الجورنال؟ لو كونت غادي يكون هو 34552 état TVA récupérable sur charge. أما lorsque l'entreprise acquiert une immobilisation، يعني شرات شي matériel de transport، شرات شي terrain، شرات مثلا شي mobilier de bureau etc. donc une opération من الكلاس 2، في هذه الحالة غادي نخدمو بلو كونت 34551 état TVA récupérable sur immobilisation. Lorsque l'entreprise réalise une vente، يعني شي opération في الكلاس 7، la TVA اللي غادي نخدمو بها هي état TVA facturé. دونك بالنسبة لإيتا TVA récupérable هادي خصنا نسجلوها في الديبي مع لاشا اللي شرينا. أما بالنسبة لا TVA facturé هادي خصنا نسجلوها في الكريدي مع لوبيراسيون دو الفونت اللي عملنا. دونك دابا نجيو نشوفو هادشي هذا في واحد ليكزومبل. دونك غادي نشوفو 3 زيكزومبل. غنبداو بليكزومبل الاولاني اللي عطاونا في لوبيراسيون في 5/10 achat de marchandises à crédit pour 5000 dirhams hors taxe et la TVA عطاونا 20%. دونك هنا اول حاجه اللي خصنا نعملوها خصنا نردوا البال واش عندنا الثمن hors taxe او لا تي تي سي. دونك في هذه الحاله عطاونا 5000 درهم hors taxe. دونك كيفاش غادي نجيو نحسبوا التي في هي 5000 درهم غنضربوها في لو طو تي في اللي هو 20%. غادي تجينا بالنسبه للمونطون ديالها 1000 درهم. دونك ملي غادي نجيو نسجلوا ليكريتور ديالنا في الجورنال في 5/10 عندنا لو كونت achat de marchandises، هذا اللي خصنا نسجلوه بالثمن اور تاكس اللي هو 5000 درهم. من موراها غادي نعملو لا تي في ريكوبيرابل سور شارج لقاش انا عندي لوبيراسيون كلاس 6. دونك لو مونطون تي في اللي حسبناه اللي هو 1000 درهم. دونك حنا كنشريو لا مارشانديز من عند الفورنيسور، هذا اللي خصني نخلصو بلو مونطون تي تي سي. دونك هي توتال ديالهم بجوج اللي غادي تجينا 6000 درهم. دابا بالنسبه لليكزومبل الثاني غادي نشوفو في لو 7/10 عندنا achat d'un ordinateur. دونك انا لورديناتور غادي تكون عباره عن immobilisation. اذا شرينا 3500 درهم hors taxe la TVA 20% en espèces. دونك بما انه لو مونطون hors taxe غادي نديو 3500 درهم وغادي نضربوها ب 20% دو TVA غادي تجينا هي 700 درهم. بالنسبه لليكريتور ديالها في الجورنال في لو 7/10 دونك هنا غادي يكون عندنا بما ان immobilisation دونك ان ماتيريال انفورماتيك كلاس 2. لو مونطون اور تاكس هو 3500 درهم. غادي نزيدو معاها لا TVA récupérable sur immobilisation بلو مونطون دو لا TVA اللي هي 700 درهم و لونسومبل ديالها غادي تخلص اون اسبيس. دونك في الكريدي لا كاس بلو مونطون تي تي سي اللي هو 4200 درهم. بالنسبه لليكزومبل الثالث غادي تكون عندنا اون اوبيراسيون دو فونت. دونك عندنا فونت دو مارشانديز بار شيك pour 8400 dirhams دابا لو مونطون تي تي سي. دونك بما انه لو مونطون تي تي سي قلنا ليطاب الاولانيه خصنا نرجعو هاد لو مونطون اور تاكس. دونك غادي نطبقوا القاعده تي تي سي تقسيم 1 زائد لو طو دو تي في ا. دونك 8400 على 1 زائد 20%. دونك غادي تجينا هي 7000 درهم. هذا هو لو مونطون تي تي سي. عاد غادي نحسبوا له لا تي في ديالو اللي هي 7000 درهم فوا 20% غادي تجينا 1400 درهم. عاد غادي ندوزو ليكريتور ديالنا للجورنال. دونك في لو 10/10 عندنا البنك لقاش حنايا هنا كنبيعو دونك غادي تكون اون اونطري دارجون. عندنا لوبيراسيون الفونت دو مارشانديز و لا تي في مع الفونت دو مارشانديز اللي هي ايتا تي في فاكتوري. دونك الفونت دو مارشانديز غادي نعملو فيها لو مونطون اور تاكس اللي حسبناه ب 7000 درهم. بالنسبه لا تي في فاكتوري غادي نعملو المونطون تي في اللي هو 1400 درهم. وبالنسبه للتوتال اللي غادي تخلص بار شيك بانكير غادي يكون هو 8400 درهم في لا بنك.
دونك نتمنى انني نكون وضحت لكم فكره بالنسبه على لا تي في في لا كونتابيليتي. ما تنساوش تابوناو وتبارطاجيو هذا الفيديو هذا باش ان شاء الله دائما يوصلكم الجديد. دونك كان معكم بروف علاء، شكرا للمتابعه، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.